الوحدة دي جاية من عطبرة. يا شباب الوحدة دي جاية من عطبرة. الضابط بتاعه منفصل، الراكب في العربية قدام هو العربية دي.